छोटा लड़का उस्ताद का बेटा। الولد الصغير ابن المدرس. حرقت الظلة ورقت الدواب. छोटी बच्ची ने दवा की पर्ची बुलाई. أصبحت يا أبا الإسلام أصبحت على نعمة الإسلام والحمد لله. هل تناولت الفطور؟ نعم تناولت الفطور. هيا ندخل في الفصل قال أخذت القصة. نعم لو تأخرنا فسنكون قال في الصوت يقول القصة. عفوا يا أخ أن تكون الفسحة بين القصص. نعم تكون الفسحة. بكم وقت تكون الفسحة ومتى؟ تكون الفسحة في الساعة 10:20 متى تراجع الدروس؟ تراجع الدروس بعد المغرب. مع من تراجع الدروس؟ تراجع الدروس مع صديق محمد. ما شاء الله.